السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متابعي القناة، كنتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. معكم أخوكم ياسين من مملكة الكناري. اليوم إن شاء الله فيديو ديال اليوم درنا واحد الزيارة عند الأخ والصديق خالد حفيظ هنا في المدينة ديالنا مدينة مكناس، وبغينا نبارطاجيو معكم هذا الفيديو هذا وتشوفوا المكملات الغذائية اللي عنده، المضادات الحيوية والعديد من المنتوجات. المهم نخليكم مع الفيديو. دابا نخليكم مع الاخ خالد ان شاء الله باش يوريكم هنا شنو عنده. هانتوما المهم نخليكم مع الاخ خالد ان شاء الله يوريكم لي برودوي اللي عنده هنايا، باش ان شاء الله اللي بغى شي حاجه راه غيجي غيتهلا فيه ان شاء الله. السي خالد تفضل. السي خالد السلام عليكم ورحمة الله. عليكم السلام. نهار كبير هذا، راه السي ياسين شرفنا المحل. شرف ليا خويا ديالو راه كتهمنا بزاف، راه تبارك الله مولوع كبير. بارك الله فيك راه غني عن التعريف. مرحبا بك. الله يبارك فيك. ومرحبا بكم، مرحبا بجميع المشاهدين. بارك الله فيك. غادي نعرفكم على البرودويات اللي متواجدين حاليا ان شاء الله. عندنا مكملات غذائية. كاين المكملات الغذائية اللي يعني فيها العناصر الغذائية كاملين. وكاين يعني مكملات غذائيه اللي خاصه غير بغيار الريش، وكاين مكملات غذائيه اللي خاصه بالفراخ الصغار. يعني انا نوريكم كل حاجه ان شاء الله. عندنا هاد المكملات الغذائيه هاد المجموعه هذه، يعني كاينه اللي ديال البداله، كاينه اللي ديال التدواش، كاينه اللي ملتي فيتامين، كاين ادويه. هذه خلاص خميرات البيره، هذا لو تي، هذيك سميتو كالسيوم. البكتيريا النافعه اللي مهمه بزاف سيرتو في هذه المرحله هذه ديال الانتاج. البكتيريا النافعه يعني راه كنعطيوها حنايا من مور الدواء، كترجع البكتيريا النافعه اللي كيضيع الدواء، وكنعطيوها كمكمل غذائي لحقاش هي راه غنيه بالفيتامينات، خصوصا فيها فيتامين ا مركز مزيان، كتطلع المناعه، يعني كيحتاجوها الفريخات الصغار سيرتو في هذه المرحله ديال التزاوج. كاينه الفيرسيفيت، كاينه الاومنيفيت، هادو مكملات غذائيه خاصين تيطلعوا النسبه ديال الخصوبه. كاين الادويه المضادات ديال الطفيليات. المهم نوصل لكم الصور اكثر. خلاص كاينه البريد ماكس، هو يجبد لكم. راه البريد ماكس راه غنيه عن التعريف. كاينه البريد ماكس كيف ما قال الاخ ياسين، هي راه اكثر من مكمل غذائي، راه كتحتوي على جميع العناصر الغذائيه اللي كيحتاجها الاحماض الامينيه والفيتامينات. راه فيها المعادن كامل، الاحماض الامينيه، فيها الاحماض الكبريتيه، فيها الفيتامينات، فيتامين او، الكالسيوم، راه فيها جميع العناصر، يعني راه مزيانه بالخصوص. كتجيب بصاشيات، فيها 3 ديال الصاشيات، كل صاشيه فيها كيلو. بالنسبه للصاشيه كيف ما قال الاخ ياسين فيها كيلو. بالنسبه لتاريخ الصلاحيه راه كيكون مقيد هنايا، هاد البليصه هادي مازال تبارك الله 2023، يعني مازال بنادم خدم. بالنسبه للطريقه ديال الاستعمال راه كتخلط مع الباطي، كنديروا 10 غرام في 100 غرام ديال الباطي، باطي ناشف او لا باطي رطب. يعني باطي رطب غنديروا مثلا شي باطي راسنا غنصايبوه بالبيض، يعني الا عندنا واحد 100 غرام ديال داك الخلطه كنزيدوا فيها 10 غرام ديال البريد ماكس. هي راه كتخدم في الفترات كاملين على طول العام، مزيانه للغيار الريش، مزيانه للتجهيز، ومزيانه لهاد الفتره هذه، الفتره ديال التزاوج عندها وضع البيض، خصوصا عندها وضع البيض. كتكون واحد الانثى يعني راه كتوكل الوليدات ديالها، راه كيستافدوا الوليدات، وكتستافد حتى هي، راه كيتكون لها العنقود ديال البيض. يعني راه كتساهم في تكوين العنقود ديال البيض. لا هذا مزيان، البرودوي راه ممتاز. كاين التاكيل اليدوي ديال شركه، كاين هذه معروفه، هذه فيها خلاص هذا ريجيم، يعني هذا ما فيهش الملونات، يعني هذا كيحافظ على الليبوكروم. يعني الا كان عندك مثلا موزايك حمر يعني داير له الريجيم، كتمنع عليه كاع المواد اللي فيها الكاروتين، يعني باش ما ياخذش داك اللون الاصفر في الاجنحه، راه كدير ريجيم للطير ديالك. دير ريجيم بطبيعه الحال، هذا ما تيخرجش داك داك الحاجه اللي تعطيها الوان صفراء ما كتعطيهالوش، يعني غادي
تعطيه تزققو مثلا بالباطي الابيض، يعني هذه بيضه، هذه ديال التأكيل يدوي لون ابيض خاليه من الالوان باش يطلعوا لوينات مزيانين. وكاين هذه خلاص الصفراء. الصفراء بالنسبه اللي ما عندوش يعني مشكل في الليبوكروم، يعني عنده الوان الميلانين داكنه، ما عندوش المشكل في الالوان، كيخدم بهاد كيستعمل الصفراء. هادي، والفرق بيناتهم تقريبا 10 دراهم في الثمن. 10 دراهم. هذيك الاخرى كاين هاد كدير البودرة 90 والاخرى ديال- 80. هذه مهمه بزاف، هذه مهمه بزاف. فاش يعني هذه في حالة يعني وجود الفاش في العش، هذه هي اللي كتهني. هذه كديرها في العش، كديرها في العش. اولا في حالة مثلا لقيتي مثلا يعني الفاش لقيتي عند- في العش، كتاخذ الطير بحال هكا، يعني الطير اللي فيه الفاش كنشدو بحال هكذا في يدي، وكنكب واحد شويه في يدي بحال هكذا تنكب، كنهز داك البودره البيضاء وكندخلها له في الريش مزيان باش كيطرد كتقضي داك الفاش. الفاش، غير هي كتقضي عليه. كديرها واحد 3 ايام متابعه. وبالنسبه بالنسبه للوقايه راه كنديروها في العش، ديرها في راه فاش الطيب. كتبيض النتوى كنديروها في العش بحال هكذا ونخليوها تبيض الانثى وتوكل الوليدات، راه ما تيطلعش الفار. نعم صح، منتوج هو مزيان. المهم السياسيين راه شرفنا ونهار كبير هذا. شكراً يعني راه أخويا توصل خالد. لكم المعلومه. بارك الله فيك. هذه ان شاء الله مازال زيارات وحدين اخرين ان شاء الله باش نخلي الكلمه للاخ ياسين والسلام عليكم. كنشكروك اخويا الله خالد، يحفظك تشكرك اخويا السياسي. خالد على هذه المعلومات هذو اللي قدمتي، وكنتمنى ان شاء الله يعجبهم الفيديو. اي حاجه بغاو ان شاء الله يتواصلوا معنا، نخلي لكم النمره ديال خالد ان شاء الله، ونتمنى الفيديو يعجبكم.